السلام عليكم. الزولي مسفيد نغازان داتمناخ كل من تقولات برات الدخ كل من يقول شريط الدخ اني سولو يمتن اني بلغ المجهود والدال على الخير كفاعله. الحقيقه نعيش تميزار نغي تسنت الحوايج يتسنت العوايد ديال الجان يا الثقافه ورحلين ورنغي نفرق غير ما هو ديني ما هو ثقافي. نعيش يتسنت موركاس يتسنت المشاكل تي خطرين ارتفستان كل ما يعيش نيضان الحوايج ارتفستا كل ما يعيش المشاكل تغير ساين سونز يعيش جات المعيشة ضنكا المعيشة الجحيم يعيش جهنم يسلق الحياة، في حين ان الهدف الوجود يا فلان تونيت هو نعيش السعادة، نعيش الرحمة، نعيش الرفاهية. لكن بسبب يتسنت القرارات نيت الوالدين نتسن نتنجهل الحقيقة تبعا يتسن الابناء نتسن نترباتين نسن يعيش جهنم. الموضوع نوسدخ ايجاد الاتهال إسيا قسمة ونصيب أم هو اختيار؟ إسيا قرار قررتي ربي من فوق 7 سماوات نغد ديال القرار سيس ممكن الشاب نغد الشابة التياسي يعني عن طيب خاطر اسم ممكن الانسان نايب الدانخ في الاتهال يبدا يختار نغد ربي هذا ستيدي كتابا. اولا وقبل كل شيء يجب علينا لابد دين غنفرق غير الافعال الاختياريه الافعال الاجباريه. الافعال الاجباريه ما تنتيان دقات القلب دايكا تولني إيجا فعل إجباري ورغور كيلي الاختيار استخدمت القلب نغطى تستفست ونفوس ورغور كيلي الحق ولا الاختيار تسحبست نفوس نغطى تتسختي كازكواق نغطى تتسكشمتي ونيال أي ضيا إجباري وين ربي إيها. أما أدو غتسغطونو بالتزكواقت أتسغطونو بالتفرقاشت تونجالت الرواية تي خطرين تصغت ثلاجة تمزان تخطرت كل يد افعال اختياري نكوني يدي سنتي تحكمن فعلا ربي يتحكمني كل شيء قيد، ولكن ربي ودا يتدخل لي اختيارني ياك العقل انك اختار ان تريد اكو الدين الايمان الاعتقاد يجايك الحريه الاختيار دشن الاتهال. انزيد نحلل الموضوع الاغلبيه نمتن دايت فشال الحياة الزوجية نز يرزم وريعيش السعادة ما يتيني دا يرزم ينطور سيلا دوارينك وهاتي كتبتي ربي قسمة ونصيب يا وتكدب تخفي اخويني. يجب علينا ان ننزه الله عن افعالنا وعن اعمالنا. ربي دايلاني من فوق 7 سماوات يخصتي دون سكوز ادغف نتعلق الاخطاء نخ كبشر أجت ربي من فوق 7 سماوات هات منزه عن أخطائنا وعن أفعالنا وعن أقوالنا. السلاغ إني الدورياز يا وين طونوبيل إنما تلاغوري تدار تاتي لاغوري ويا إلا غوري ويا هات نكعيش بخير لا الفلوس تختارت وريلي إغنان ربي دينا غور ديال كوز ربي كيني بإغنان النم إلا غور من الاختيار مرنيت ديال المسكين نم غوري وريلي يوم ياك اللحظة قد تختارت ودام غور لاني قريتن ورنا تويت ود غير ازلطن الا الحالات النادره والنايفه من الحياه الدنيا ماتيا ودانا يعيش الرحمه الهناء هتسند استخدام الضمير. ولكن دا التعتاب كل ما يفشلني الحياه نس الزوجيه اسكيناك هذا اختيار اي ضيا مكتوب من فوق 7 سماوات قسمه ونصيب. لا تحمل المسؤوليه الخطا عنك او تحملت الخطا عنك يا ربي سبحانه عز وجل. لو قلنا اني دا فلان فلانتا تدن يطنطوط تسديد تزور تختارت شي تا تريد اخيرا خاطرني يا تغزافت يا تي يعني مشى مغلاني قريتن تختارت سكي، ولكن السداي تعيش مي الجحيم اللي ترزم ني داك يضيع قسمه ونصيب او نسكتو خفاون. الزواج الاتهال هي اختيار ربي سرساك الاختيارات اختارت شريكة الحياة ني التغزيف التسديد التمليل التنييل هاد غرسليني قاريتنا هاد غرسليني قاريتنا التارو يا والتارو كل شيء تخيلتي تختار
او تسكدوا مخففه والنون كل ما يفشل الحياه الزوجيه نس يحاول ما امكن اي سلسله يودع الموضوع ياك كاين يخطان او تعلق من الاخطاء نخف مولانا سبحانه وتعالى اليا الخطا اخر الا غنخت ما زيرت ودا دي تعصب انك بزاف يقني داور با اي ترتربات لا ربما لا غرسي قريد ربما الا غرس الجان ربما يسن باسن فلان تانا تيسن الوالدين قراتسن دني تدور با انياس تريخ تربات نك اناس مرحبا قولاس تورتي شاور تربات نز هذا اثم يجيان دنب ترتكب في حق البنت نغد العكس نختربات إدا ديال رياز الناس يتمطوطنس هاتي اللي اسم فلان نختار تيوي هاتي خصها تجمد الدراري اد مختار نقراتسن هذا يدا قال الواجب المقصود اللي تيهال هو التميرين يقراتسن لانه السنيت سنه يعيش الحياه نسن ماشي طربات يعيش دمغار ولا ارباير يعيش دباس تربات باش تدخلهم فعلا ادورنيني خسرت او تكشم موال اميك تبعد يبدا لا بدا تحترم التيلي مشاورة النون اي لي اسد النون اي لي الاقدم النون اي لي الربح النون اي لي الرضا النون بقاد كلشي بيدخل لانه الحاجه النمي وراحه الوالدين هتردي سين لي الخير لكن نجل الاختيار الشباب تختار النيران النبي صلى الله عليه وسلم انك اذا اتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه ولكن خصها تخطا خصها تربات يستران غدي سورتري إيا سنها نسختها نرضى تربات أربعة نمينا الوالدين سها نسختها نرضى إناس هاتشيا يلا مسخوطة مزوارو لأنها تفرض غفيات الحاجة ورتيري النفسينو ورتيري الضميرينو ما قال الهدف شحال نترباد أقسم بالله شحال نترباد شحال ندري يعيش جهنم فلان وكال يعيش الضنك يعيش العذاب انت الدنيا زنز انت نطوطنز في حين ان الهدف الوجود الانسان فلان وكالي الدنيا يعيش السعاده بالرحمه المقصود الاتهال هو يعيش بنادم في السعاده انت تمطط دنيا زنز بركه يا غنسكدوب بركه نصغيو كتفرا هاد لا نمتني صغيو نكتفرا لا نمتني ايا لا نكتفرا لا نمتنوري كان داي كان لا نتوت ميني كان ديرك زنسنت هل جسدي انت ما نريز ولكن القلب نغط العقل وريلي والعكس صحيح لا نركزني كان ثمن تدمين نسن وراك غير الجسد هيلان ولكن العقل القلب دايرنا التحيضر وراك اللي الصباح يدين خير يعيش الضنك يعيش العذاب يعيش جهنم كل ما يتخص بنس ورنفهيم نجهل ورنسين الحقيقه ورنغيان نفرق ما قال العوايد ما كان الدين هان كل الافعال ولا سيما حاليا الافعال نخ الاقوال نخ يبردي سنت الدين لانه نتبع الدين ونتبع لسنا على دين نحن على تدين ولسنا على دين نحن بعيدون كل البعد عن الدين ولكن الحمد لله نتظاهر باننا متدينون نكشمس الجوامع نتظلى شحال ديال دا يتظلى مرديد دي بنادم ما يتاسي ترتربات الزون ديال الليس تافوناست نختسر دونت هات قول ختي فلان ما شتيويتايا ما تاوي الدغدغي ما تا العوايد الدخ ما تا العقل ما الضمير نط ما العقل اكي سمحا التربات نفس الطريقه تخزون يا تافوناس خزون دا انا قلت نتقبيلت نطع عجين تقبيلت بركه ترباتين تقول تربات 18 عام انا ارتسكرت نطوط تيتسن السحور تيتسن الكذوبات باش تربات تنس التربات نمت يا تحشومه ديم اتورتيز اتورتليك الزنقت تربة النادي رزمن هذا دليل انه تفشل حياه الناس يخصص استي مقريفه يغريون النون تيني ماس مرحبا ربما تفشلتي الحياه الزوجيه مرحبا بهم ماشي يهرس الدنيا زيرت باسي مكتفت ندربت انسان ترى تنطاح ربما لا انت تنطحر حتى الثقافات دغد ما العوايد دغ نعيش عباد الله اسمه ممكن تناوي خرات تناوي توجد الدخ كود نتقديات صفروتيات ورتنسفاك الراي السياسه ورتنسفاك الراي الاجتماع ورتنسفاك الراي الاقتصاد ورتنسفاك الراي الثقافه ارمانتور نتمنى نسولهم تابرات ان شاء الله الرحمن الرحيم يكون لهم تحاول ما امكن اتناوي اتودان صغيو باطل الهدف اللي تغنتيني ان نسولو تابرات التكوين متن نغير الواقع الهدف الثاني ان نبرئ ذمتنا نبرئ الضمائر
اسكا يوم القيامه للمولانا نبرئ تمام التاريخ، لانه النبي الا انا يا المغني الجزائري اسما سمعتو بالوناس الناك ميديو ربي وتسنتاميا فانت احمق، وان كنت تعلم ولا تتكلم فانت مجرم. هذا وريق ربي لا الحمقى ولا المجرمين. تنمرتنون نتمنى نتسولوا متابعه. السلام عليكم.